السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة cuisine صور تاتي. اليوم غادي ندير معكم واحد ال produit بصراحة اللي ما يخطط حتى شي دار، والله العظيم الا عندكم هاد ال produit كيتباع في BEM راه عندكم الذهب. اي حاجة ما تختارش على بالكم، ما طيحش على البال، راه في الصراحة كيردها كتشعشعيش. وهاد المراس كيفاش كان في الصراحة كان يعني ما خليت ما درت له الحامض، ما خليت، جربت عليه هاد ال produit ردو كيشعل شعيل. وهاد المقله نتوما كتشوفوا كيفاش محروقة، كندير عليها طالع عليها داك ال produit اللي خديت من BEM وكتحكو، ماشي كتحكو غير كطاليوها، لان انا ما ديروش الخطا اللي درت انا، شريو اللي قالت لي يديكم، لانه هو بصراحة كيحرش اليدين. انا ما كان صعيب بزاف على اليدين بصراحة، ديروا les gants. ولكن انا ملي شفت المواعن بحال هكا موسخين بصراحة تجنت والله. كان طالي، نتوما كتشوفوا كيما طاليتو على المهراز، المهراز راكم كتشوفوا كيفاش كان موسخ، وغتشوفوا كيفاش غيولي. اي حاجة عندكم في الدار، la hotte، البوطه، الفران، واخا يكون كيما بغى يكون مصدي، المقالي، كلشي البرارد، هانتوما غتشوفوا كلشي على عينيكم. انا جربته وقلت غادي يعني هذا الا كان عندكم هذا ال produit الا كان في BEM غير اغتنموا الفرصة وخذوا حتى جوج ولا ثلاثة كي كندير انايا، راه كيرد لكم الدار كلشي، كيرد لكم كيشعل شعيل. هانتوما انا حكيت غير واحد شوية وريت لكم، هانتوما غتشوفوا المراز كيفاش غيولي من مصدي الجديد عاد تشرى. اي حاجة انا راه كنحك في جي وبنتي كتحك معايا، كنخرجوا الكوزينة كنديروا gros ménage الكوزينة، انا كنحك جي وبنتي كتحك جي، تطيرات اليد لواحد البراد حتى هي كتجنن على الوسخ. والصراحة كيرد لك الكوزينة راه 260 عباد الله، كيرد لك الكوزينة كتشعل الشعيل كلشي، لا برارد ولا مهراز ولا مقالي ولا la hotte، الفرن والفران ديال الطياب. الا كان عندك الفران المقالي داك الطاوات ديال الفران، ما نقولش لكم حق هاد ال produit عجيب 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 ويستاهل بصراحة تشريوه. ولكن تكون عندكم les gants، راه هنا ما كانوش les gants يديكم تيوليو حالتهم. صراحة انا ما درتش les gants، ما كانوش عندي، ولكن راه كلاني في يدي لا انا ولا بنتي، غير يعني efficace efficace efficace. اي حاجة تكون عندك مصديه، الكراسة كان عندي الطبلة عندي ديال inox، هي بنتي كتحك. هانتوما شوفوا البراد كيفاش رجع، لا من الداخل ولا من برا تقولوه مشري. هي كتحك في جهة وانا كنحك في جهة. هانتوما انا وريتو لكم باش تشوفوه مزيان وشوفوا المهراز. ها وانا غادي نعاود نحكو يد ديالو، شوفوا كي كانت كحلة، شوفوا هاد البلاصة الفوقانيه كي ولات، راه عجيب عجيب عجيب. غتجربوه غتردوا عليا الخبر، كيرجع كلشي. شوفوا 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 المهراز، شوفوا. وعاد راه التليفون عندي انا ما عندوش الاضاءة، يعني راه ولا بحال اللي عاد شرا جديد. اقسم لكم بالله هذا ال produit وجربتوه غادي ترحموا ليا الوالدين عليه. شوفوا هانتوما المهراز كي كان قبيلة، شو المقله كي كيتقشر. راه درت واحد الفيديو ديال تحرقات ليا الكوكوط، كنسلق فيها وتحرقات والله العظيم، ودرتو ليها تهز لا غد ليه تهز ديك القشرة هكا الفوق، هنات لينا من داك الحكان لا حتى شي حاجة. الا رجعتوا الا شفتوا الفيديو غادي تشوفوا كيفاش ردت ليا البرمة من الداخل. شوفوا كيفاش ولا هادشي عيدي ضراتني وما قديتش نحكها بزاف. شوفوا البراد بنتي كتحك البراد، شوفوا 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 ما شاء الله، راه ما نقول لكمش على، شوفوا على لمعان كيفاش داير، حسن كاع من اللي كان جديد. وشوفوا المهراز كيفاش ولا حتى هو جديد بحال اللي عاد تشرى. ها نتوما يعني هاد ال produit الا جبتوه تبارك الله، اي حاجة كاسرونات، هانتوما كتشوفوا الكاسرونات ديال ال inox، العصاره ديال القهوة، البرارد، كلشي كلشي كلشي. وجربوه وردوا عليا الخبار. وشكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينين والمشاركة، والله لا يخطيكم عليا يا اغلى الناس. هانتوما كتشوفوا المواعن كي كيشعلوا تبارك الله.